أهلا ومرحبا بكم في سلسلتنا سلسلة نجوم الهدى التي نتحدث فيها عن صحابة الحبيب المصطفى صلوات ربي وسلامه عليه. هذا الرجل الصحابي الجليل إنه سيدنا معاذ بن جبل رضي الله عنه وأرضاه، وسيما قسيما أكحل العين جعد الشعر يملأ عين مجتليه ويملك فؤاده، له شخصية إذا رأيته توقره وتحبه. اشتهر بين الصحابة بفقهه وعلمه مصداقا لحديث الحبيب صلى الله عليه وسلم: أعلم أمتي بالحلال والحرام معاذ بن جبل رضي الله عنه وأرضاه. هذا يكفي له شرفا وحسبه فضلا على أمته أنه كان أحد النفر الستة الذين جمعوا القرآن على عهد النبي صلى الله عليه وسلم. شاهد السلسلة نجوم الهدى يوم الثلاثاء في المدينة المنورة في الساعة 21:30 ليلة، وفي باكستان في الساعة 11:10 ليلة على القناة المدني. صلوا على الحبيب صلى الله تعالى على محمد। मुझे अपनी और सारी दुनिया के लोगों की इस्लाह की कोशिश करनी है।